حبايب الغوالي المتابعين، تحياتي لكم. من تصعد الصبح وتلقاها دا تمطر وتجي على البراجة مالتك تقول بسم الله، صلوات على محمد، اكو مطر جوا، شلون اجواء ولا اروع. سد لي هذا البرج، تعال ابويا وراي، تعال سد لي هذا البرج، تعال ابويا تعال. تجي تكشف هاي البردة وتقول صلوات على محمد وتباوع، اكو مطر؟ لا يابا ماكو مطر. حبايب البراجة الكل البراجة مطب قطرة مال مطر هنا. ضبط البراجة مالتك ترتاح بالشتاء، وبالموفقية للجميع.